أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا قابل توبة آدم يوم عاشوراء يا فارج كرب ذنون يوم عاشوراء يا جامع شمل يعقوب يوم عاشوراء يا سامع دعوة موسى وهارون يوم عاشوراء يا رافع إدريس إلى السماء يوم عاشوراء يا مجيب دعوة صالح في الناقة يوم عاشوراء يا ناصر سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم يوم عاشوراء يا رحمن الدنيا والآخرة ورحيمهما صل على جميع الأنبياء والمرسلين واقض حاجاتنا في الدنيا والآخرة وأتل عمرنا في طاعتك ومحبتك ورضاك وأحينا حياة طيبة وتوفنا على الإيمان والإسلام برحمتك يا أرحم الراحمين اللهم بعز الحسن وأخيه وأمه وأبيه وجده وبنيه فرج عنا ما نحن فيه. फिर 7 बार ये पढ़े. सुबहान अल्लाह मिल अल-मीज़ान व मुंतहल इल्म व मबलग़ रिदा वज़िनतल अर्श ला मलजा व ला मंजा मिनल्लाह इल्ला इलैहि सुबहानल्लाह अददश शफ़अ वल वत्र वअदद कलिमातिल्लाहि التامات كلها نسألك السلامة برحمتك يا أرحم الراحمين وهو حسبنا ونعم الوكيل نعم المولى ونعم النصير ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم وصلى الله تعالى على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وعلى المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات عدد ذرة الوجود وعدد معلومات الله والحمد لله رب العالمين.